السلام عليكم خوتي في فيديو جديد. شكرا بزاف على التفاعل ديالكم، شكرا من القلب. صراحه الايقاع المناسب لهذه الحلقه غادي يكون صدمه كبيره يا والقلب ياك عندي ايوا خوتي، القضيه مبلعه ديال بصح في الجو الاعلامي الجزائري على المروك. بداو تاني تشغيل مود المروك خونة عملاء، نحن نقول لهم المغرب عنده طائرات عملاء المخزن. كانت اتهامات الى الماك والى رشاد والى المخزن. سيدي خلق عنده خاصة من بعد ما قدر الظاهرة دونالد ترامب يفوز بالكرسي الرئاسي للمرة الثانية. ايوا بدات الحمى القلاعية تاني على الصحراء المغربية، وهي لحد الآن مازال ما متأكدينش من السبب الناجح. واش بصح هو ترامب ولا النقص في الكافيين؟ غادي تقول لي اش جاب الكافيين للصحراء؟ غادي نقول لك ان القضية مبلعة في الجزائر على قول عمي تبون اللي غرس الحليب ونسى القهوة. باش ندير مزرعة نتاع 100,000 إكتار باش نبدا لأول مرة نحاول ننتج الغبرة نتاع الحليب عندنا. على حسب القوانين فيهم هنا هما كاينش تغيير، مازالت لي بري قال لك نرجعوها 3000 ولا 4000 يجي بري فاكي هو مازال هكذا 5000 وكاين بلايص 8000 كاين 6000. وهي لوجيكمون باش نكونوا متفقين القضيه ماهيش سهله باش توفر كل شيء. الأمور ماهيش سهلة، ماهيش بسيطة. ايه هذه عندك فيها الحق. كل شيء واضح، وضوح الشمس. وزمت إن شاء الله. يا تبو يا تبو الناس راه يدير لاشين من الفجر على الحليب، خاف ربي، والزيت راه ما كانش، وداخل رمضان راح تكون ازمه اقتصاديه خانقه. الناس مشتاقين ياكلوا اللحم، الناس مشتاقه تاكل كونجلي، الناس مشتاقه تاكل الروز، الناس مشتاقه تاكل البنان ولاو يعايروا فينا كيقول لك الشعب مشتاق البنان. مثلا التغذية نتاعنا مبنية أساسا على العدس. ايوا خوتي، هاد الحلقه غادي نشربوا فيها القهوه وغادي نتعرفوا فيها على حقيقه نجاح ترامب بفضل القهوه الجزائريه. بقاو معنا باش تفهموا. المهم هو وعلي قبل يمين غتضحكوا وها وجهي ها وجهكم الى ما ضحك. طبعا الا كان تعجبك هذا النوع ديال الفيديوهات اشترك في القناه ديالنا باش يوصلك الجديد، وما تنساش مرحبا بيك. يشد روحك مليح. بداو يا صاحبي وش الحكومه على واش دارت اجتماع؟ داروا اجتماع على القهوه. هنغلط يابا، مش عايز غلط بالصلاة. شنو والله العظيم اجتماع طارئ لمناقشه ازمه القهوه. هاي جميعا من هذا ايش استفدت انا؟ احرجتنا على ايش استفادت؟ اجتماع وزاري مهم وطارئ وبناء على تعليمات رئيس الجمهوريه لمناقشه ازمه القهوه. اجتماع وزاري مهم وطارئ بناء على تعليمات رئيس الجمهوريه لمناقشه ازمه القهوه. ازمه القهوه هذه بدات اليوم برك. يا ربي عندها شهرين سمعت بلي كاين ازمه تاع قهوه وارتفاع الاسعار والبورصه العالميه تاع القهوه راهي مخلطه والدنيا هذه. والله عندي شهرين سمعتها تقريبا. والله العظيم بس عندها مده. بقص انا هضرت في التليفون، هضرت انا ويوسف بعجه يعرف هذه الامور، قال لي راه كاينه ازمه تاع قهوه. قلت له واش دخلني قسم قهوه تاخذوا ولا واش دخلني؟ انا اصلا مش تاع قهوه، قليل نشرب قهوه انا خطير يعني هو مبروش في هذه الامور. قال لي كاينه ازمه تاع قهوه وكذا. قلت له واش دخلني قهوه ما نهضرش عليها تاخذوا اختي. انا قلت بالسياسه اختي خليها عليا أنا. قتلتونا والناس راهي تتفرج ما فهمتش. اليوم نسمع فيهم اجتماع مهم رفيع المستوى طارئ لمناقشه ازمه القهوه. ربي يقدر الخير. تجيب 300 طن، ما تجيبش 310. لانه نعرفوا قيمه الشيء لما نفقدوه. هادشي بصح ما فيش هو بلغ لي البال. شوف اش سيمنس دايره. الاهم هو ان الجزائر قادره تنتج كل شيء على يديها. فرنسا راهي امنا وهي اللي رباتنا واعطت لنا هذا الخير. لو كان ما فرنسا راهو الشر يقتل فينا. واش نجموا نعملوا حنايا؟ ابره ما نجموش نعملوها ولا محراث. يؤسفني ان اقول
أنني لست فخورا بأن أكون جزائريا. هم أقدم أمة في العالم، هم خلقوا قبل آدم. في فيديو بيقول أن الجزائريين والجزائر توجد قبل سيدنا آدم. أقسم بالله يا أخي. ولكن من هادشي كله حاجة برك قدرت نستنتجها، أن موضوع بحال القهوة قدروا يصبروا عليه إلا العلاقة ديال المغرب مع ترامب. حاب تبين باللي زعما الامريكان صديقه الكعكوح افريقي، كعكوح افريقيا اللي ما عنده حتى قيمه، يعني ما عنده حتى لازمه في هذه الحياه. هتغلط يابا، مش عايز غلط بالصلاة. عنده بترول ما كانش، غاز ما كانش، علم ما كانش، فهمه ما كانش، سلم مليح ما كانش، حضاره ما كانش. واش تحوش يا حلوف؟ واش تحوش؟ سلاح خطير ما كانش. عندكم قدرت لك وعد الله. كاين الله، كاين الله، كما تدين تدان. وهي متفق معك في هذه النقطة، أن العلم والمعرفة كاين غير في الجزائر. الجزائريين الأميين الذين لا يحسنون لا الكتابة ولا القراءة عددهم 90% من المواطنين. صراع كبير، صعتي لي الراس ديالي. لا شد في هذه المناسبة على أيدي الاشتداء. إن لم تستعيف عنا ما تشاء. وبعد كملوا قال وابرز جلاله الملك ان المملكه المغربيه والولايات المتحده الامريكيه قد تمكنتا من اقامه تحالف تاريخي وشراكه استراتيجيه لم تزدها الايام الا رسوخا. مشيرا الى ان ما نتقاسمه من قيم ومن مصالح مشتركه في مجالات واسعه. دوك تحس داك الشغل محمد السادس راهي كيشغل يحكي على الجابون، شغل راه يحكي على اوروبا مجتمعه كامل، يعني كون دوك يسموه ماكرون. كاينه، ولكن اهم حاجه كتفرحكم بزاف قولوا لي. ولكن كيبقى اهم تحليل اللي تيستوعب اشنو واقع بالضبط هو هذا تحليل النظام الجزائري والاعلام الجزائري لخطاب صاحبي الجلاله ديال المسيره. بالمناسبه بلا ما تعيطوا لا دكاتره لا سياسيين لا محللين، بلا ما تعمروا البلاطوات، راه ما دواش على الجزائر خوش، راه دوا على واحد الناس اللي في عالم اخر، دوا واحد الناس اللي مرفوع عليهم ديجا القلم. داكشي علاش راه ما ذكرت حتى شي واحد هو بالسميه، ودار لهم واحد الخطاب ما قل ودل، دخله والخرجه فيه 7 ديال الدقائق سالينا، وكيهضر على الناس اللي في العالم الاخر، في العالم الموازي. الناس ديال الحقيقه هذوك شكل اخر راه عارفين الحقيقه وكيعيشوا في الحقيقه. قالوا الناس اللي في العالم الاخر قال لهم اولا استفتاء، كلوا شربوا مع شغيمه الماء ودوزوا ونساه. اش درتي لينا دابا ولا ما شتي؟ هذا كان فعل ماضي. الحاجه الثانيه طابور، مبدا يحترم ومبدا يطبق في المملكه المغربيه. اللي بغى يدوز من المحيط الاطلسي مرحبا به، اللي عنده شي شاحنه مرحبا به يجي يشد الطابور مع الشاحنات اللي جايه من افريقيا كامله. هذوك عندهم باس يدوزوا جواز، واللي بغى شي باس مرحبا به، الدوز من عند الديوانه المغربيه، الدرك المغربي، الشرطه المغربيه، القوات المساعده المغربيه، البحريه الملكيه المغربيه، المهم جميع الوان المخزن غيطبعوا لك في الباسبور باش تخرج ديك السلعه الا عندك شي سلعه ما تصدر، باش تخرجها من المرسى ديال ميناء الداخله. دونك الطابور حاجه مهمه، مرحبا بك في البحر. هذا التحليل ديالي بطبيعه الحال. الحاجه الاخرى هو قلنا بانه دوك الناس اللي في العالم الموازي في العالم الاخر خاطفين عباد الله. انا كانوا كيبانوا لي ناس بعقلهم كبار في السن، صدقوا الناس عصابه. كنهضر على دوك الناس اللي في العالم الاخر. والحاجه الاخرى مهمه قال لكم تلهاو في مشاكلكم، كل اللي تلهى في الجهه ضاره. هادشي بصح ما فيش دعم. هذا الخطاب سميتو خطاب الدق تم، ببساطه ديها في الجهه ضارك. دوك الناس اللي في العالم الاخر، وانا كاذكر انه راه ما جبتش الجزائر، ما ذكرش الجزائر، داك الخطاب اللي في العالم الاخر اولا دوك الناس اللي في العالم الاخر يتلهوا بالمشاكل مثلا ديال الزبده اللي عندهم، المشاكل ديال الحليب غبره، المشاكل ديال الماء، المشاكل ديال البطاطا، المشاكل اش درتي لينا دابا ولا ما شتي ديال الصباط. واحد الناس في عالم اخر راه عندهم واحد الرئيس منع استيراد الاحذيه. هذوك في عالم اخر مرفوع عليهم القلم اصلا. عندهم مشكل ديال الدقيق،
ديال اللقوة فارينة، عندهم مشكل ديال الفاصوليا ديال اللوبيا ديال العدس. كنذكر انه راه ما مذكوراش سميت الجزائر، مذكور الناس اللي كيعيشوا في عالم اخر مرفوع عليهم اصلا هما القلم. اما الناس اللي عارفين الحقيقه راه كيجيو يشوفوا المملكه المغربيه والجنوب المغربي وعارفين بانه كاين البيعه والولاء ما بين السلاطين ديال المغرب وما بين الملك المغربي. وبالمناسبه البيعه والولاء قليل اللي يعرفوا، خص يكون عندك ملك، حيت هذا مبدا ديني، البيعه والولاء. خص يكون عندك ملك باش تعرف معنى البيعه والولاء. اما اللي عايشين في العالم الاخر ما يعرفش هذا الشيء بطبيعه الحال، واللي عايشين في العالم الاخر ما يعرفوش بانه ترامب اللي ربح البارح في ميريكان مناسب معانا نسيبو مراكشي بحالو بحال واحد السيد داير واحد الجمهوريه في واحد العالم اخر، دايرها في الجنوب ديال العالم الاخر. تا كوشنير اصلو مراكشي ومرتو اللي هي بنت ترامب، انا غنديرها لكم في التصويره لتحت، لابسه قفطان مغربي مخزاني. هذه رساله لدوك الناس اللي في العالم الاخر. وانا اذكر انه ما تحتاجوا تجيبوا محللين، ما تحتاجوا تجيبوا سياسيين، ما تحتاجوا تجيبوا مثقفين دكاتره يناقشوا الخطاب ديال صاحب الجلاله. اصلا هو ما ذكرش الجزائر، ما جبدش الجزائر، دو على واحد الناس اللي يعيشون في عالم اخر رفع عليهم القلم، ناس اللي حق المنطق ديالهم قديم، ناس قدام بوجادي كنقولوا حنايا، بوجادي قديم. اما الناس اللي عارفين الحقيقه عارفين انه من هنا 5 سنين المغرب غينظم كاس العالم، ومن هنا عام المغرب غينظم كاس افريقيا، وعارفين بانه من هنا كيخرجوا الطيارات ويخرجوا الطوموبيلات ويخرجوا الصناعات الثقيله ديال العالم، وعارفين انه من الجنوب المغربي غيخرج الغاز والبترول، وكاين الفوسفات والحوت، وكاين الزراعه والسياحه، وكاين الطاقه الريحيه والطاقه الشمسيه، وكاين واحد المواطنين كيقولوا الله الوطن الملك من الصحراء المغربيه. تحياتي، وهذه رساله لديك الناس اللي كيعيشوا في واحد العالم اخر. اما الجزائر راه ما تذكرتش في الخطاب. تحياتي، تشاو. وفي الاخير كنتمنى الى عجبك الفيديو اشترك معنا في القناه ودعمنا بلايك باش يوصلك الجديد ديالنا. الله قوي الخير، الله يلحق الوليد.